اليوم الاكل الصيني راح اجيبه على العربي. ايش تسوون؟ ايش تعملون؟ كاسه طحين، ملح، وبما انه اني صيني اليوم نعيش الاجواء شويه. مي دافي وشوية شويه. صارت طوبه، نزلها على الميز، نعجن لمدة 7 دقائق. صار عندنا طوبة حريرية، غطيها، خليها ترتاح لمدة 30 دقيقة. نجي نحضر الحشوة: معدنوس نثرمه ناعم، باقة نعناع نهلسها ونثرم، جبن فتة فتفته، بيضتين، فلفل ابيض، عسل، ونخلط. وهاي الحشوة جاهزة. نجيب العجينة الحين على ال bench، افتحها دوائر، نشيل الهاي، وهذا هيك سمك كل زين. خلي شوية طحين، ناخذ وحدة ونفتحها، خاشوقة حشوة، اصابعنا نبلل الاطراف ونسدها على بعض بهالطريقة هاي، وهاي جيوزاية جاهزة. زيت زيتون على نار متوسطة وننزل gyozas. استوت من جوا. هاي الفقرة دير بالكم منها، مي ورأسا نسد. okay، ورا 3 دقائق جيوزة جاهزة. chili sauce على كل وحدة، حبة بركة شوية، ونشيل وحدة، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. طعم خيالي، مكانكم خالي.